السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا اليوم هذه الطبيله ديال الفطور ديالنا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هذه بسبوسه اللي حضرتها بالكاكاو، وهذه كيكة، وهذا مخنفر. المهم شي حاجة اللي بسيطة، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. هنا صافي فطرنا وطلعنا ذبحنا وجمعنا الدنيا داكشي وبركنا كنشويو. هذه هي الطبيله ديالنا من بعد ما شوينا القطبان. درت بوخمير ودرت شلاضه ديال مطيشه بالبصله والزيتون مشرمل. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا like وانضموا للقناة فضلا وليس امرا. واحد like منكم. صافي وهنا صافي ذبحنا النوسارينا وكلينا صافي وعلقناهم يضربوا من البرد. وكنتمنى ان شاء الله العيد الجاي يلقاكم صحة جيدة ان شاء الله. بسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.